أسعد الله أوقاتكم بكل الخير والمودة، وأهلا وسهلا بكم في قناة عنقاء مغرب. حلقتنا اليوم بعنوان: يا مهدي، ألا تريد أن تفهم يوما أن الله هيمك وتيمك وعزلك وأحزنك وجذبك لتستفيق، ثم قهرك وعطلك لتسلك إليه؟ يقول ابن عربي أن المهدي هو الوحيد القادر على فك هذا اللغز، وهذا الكلام قبري دفنني فيه حبري وهو من يخرجه. يقول ابن عربي في كلام بهيج وله أريج، يقول: واعلم أن الختم صاعد الفلك وسالك مع من سلك، فهو ولي بالحقيقة أخذ منه الأولياء علمهم رغم أنه جاء بعدهم، فهو الصقر الشاهين، وهو المجذوب الحزين لأجل الدين، وهو الظاهر الأمين، فيه سر الأحمدية الثاني، حيث أن الأول فان في حضرة محمد صلى الله عليه وسلم من عجز في حضرته لساني، فأخذتني لفوة، فإذا هو الختم رأيته موجود ولا موجود، ومشهود ولا مشهود، دون أن يؤخذ منه الضد المقصود، له سر الاشتباء، وأنصاره هم النجباء، وهو أحمد الإسراء. وهذا الكلام قبري دفنني فيه حبري وهو من يخرجه. هو نابغ في صغره، نقي في طهره، أساس لكل منظر، وبهي في المنظر، وصفه شاهين، وأصله الدين، وأعداؤه مقهورين، وهو المحبوب وقت ظهوره، وكلكم تشربون سروره. ولما كان الجور أصبح أساس، كان شاهين الجور من الحراس، يطير على سواحل الشرك ليهدمها، ويطعم ضعاف الفراخ ويؤمنها. باطمي التفكير ومقاصده التعمير، وهو للكنانة مثل الأمير. وسيجلس يوسف على السرير، سرير القاهرة البدائية الفاطمية الهاشمية، بأسرار اللوحة الشاهينية، زيتها مضيء، ومجدها عريق، وعدوانها حريق. ففكر ومهد للطريق. وإذا عجزت عن التفسير، فعن قريب يأتي بقميصه البشير، فيكشف كروبك، ويرتد بصيرا يعقوبك. ويرميه الجهال بالتهم، رغم أنه نعمة النعم. وكيف يعرفه من جهل أمره وعمى عن نور قمره؟ فيقولون عنه مسحور، ويقول آخرون مغرور، وهو يتحمل ويصمت، ويحارب الفتنة ويسكت، حتى يحين نقر ناقور، وهلاك للشرور، وغضب منشور، فيفزع إليه الناس، وتبكي أعين الأنجاس، ويطلبه الجميع قائلين: أيها الوديع، دلنا على طريق فقد سئمنا، فيقول لهم: الله الله، فتذل الرقاب، فما عرفوا الله بالأسباب. وينادي مناد من السماء: ألا إن أغلبكم ادعائية، وأن الحجة فلان ابن فلان، فعندها يفرح الجمع ويلقي السمع. قيل: يسير الميم محاطا بالعناية، حيث التعطيل والمنع من باب المعية والعناية، محط نظر شرار الخلق، فلا يصيبون منه إلا ما يسمح الله لحكمة وغاية. الأسحار غايتها التعطيل والقهر، لأنه الباب الذي ينبغي أن يدخل منه، حيث الكمال الروحي اقتضى حطا وتسفيلا للتركيب الترابي، ليشعر بالنقص والحاجة فتكتمل العبودية. وإلا كيف لعبد كامل أن يشعر بذلك وهو مطبوع بالكمال؟ هو المقهور المظلوم الشريد الطريد حتما، هو جار الحوائط، لأن الله أراد أن يقطعه عن خلقه، ويشعره بخذلانهم ونقصانهم وحاجته إليه، فيفر إليه بكله، ويجثو على ركبتيه، وقد طال الابتلاء حتى وهن العظم ومسه الخلق بنصب وعذاب. حينها يتجه إليه وحده، ويخاطب الناس من باب ربه لا من بابهم، فيحنو عليه ويرفع ما كان، ويميط الحجاب. أحبابنا الكرام، هذا العبد تسكنه وحدة عميقة منذ نعومة صغره، وحدة بين الناس رغم كثرتهم، يتلمس طريقه في عالم مليء بالصخب والخديعة،
فيتلقى كل شعور وكأنه فريد من نوعه. كل فرح أو حزن يختبره بشكل مكثف شديد، حتى كأن الزمن نفسه يتوقف عنده. وقد هيأه الله لهذه العزلة، لهذه المراحل الصعبة، ليصحو قلبه ويترسخ فكره، ليتعرف على ما في داخله من سر، ثم ليقهره ويعطله عن الأوهام والمظاهر، فيتجه كل كيانه نحو الجوهر. لا يهرب من التجربة ولا يستخف بالابتلاء، بل يمر بها كلها بوعي نادر، يتذوق كل لحظة من الألم والخضوع والانتظار، حتى يصبح كل جزء منه مرآة لله. كل شعور صغير أو كبير يعكس حكمة غامضة يختبرها في داخله. كل حركة، كل لحظة يقف فيها وحيدا بين الناس تكشف له شيئا عن نفسه لم يكن يعرفه، وتمنحه وعيا متسعا لما سيأتي. صباه نابغ، نقاؤه فطري أساس كل نظرة وفكر، وكل خصلة فيه شاهقة تجذب من حوله بلا مجهود، لكنهم لا يرون ما يراه هو، لا يشعرون بما يحس، لا يدركون عظمة ما يمر به من داخله. وهو يمر بكل ذلك بصمت، بصبر لا حدود له، حتى لو بدت المظاهر عادية، حتى لو بدا ككل البشر، فإن قلبه يئن ويخفق في محيط غريب. أعداؤه مقهورون بلا وعي، ومعه المحبة تسري كالضوء في كل لحظة، كأن ظهوره وحده يكشف عن سرور خفي لكل من حوله. وعندما يشتد الجور وتنتشر الظلمات، يتحول إلى شاهين يحلق فوق الفساد والشرك، يرعى الضعفاء ويؤمنهم، يحرس ما ينبغي حمايته من الفوضى، يخطط للطريق بحذر، يزرع بصيرته في المكان قبل أن يحين الوقت للظهور الكامل. إنه لا يكتفي بما هو ظاهر، بل يغوص في باطن الأمور، في نوايا الناس ومصائرهم، يضع كل شيء في موضعه بدقة غير مرئية لكن فعالة. يحمل في داخله سر الاجتباء وعلو المقام، لكنه في الظاهر حيادي، أمين، صامت. يتحمل الشائعات، يسكت عن الجهل، يواجه الفتنة بصبر، حتى لحظة ينذر فيها العالم بصوت أعلى. حينها تتسارع الأحداث، ويطلب الناس هدايته بإلحاح، ويخضعون لرغبتهم في الخلاص، في حين هو يشير فقط إلى الطريق ببوح رقيق، لا يظهر نفسه إلا لمن اختاره الله، ولا يكشف عن سره إلا لمن خاض التجربة ذاتها. الابتلاءات تأتيه كثقل على العظام، على الروح، ليشعر بحاجته المقلقة لله، ليعرف معنى الفقر الروحي والاحتياج الكامل، فتكتمل عبوديته، فتشرق محبته في العالم. هو المقهور المظلوم، الشريد الطريد، لكنه في هذا كله يزدهر داخليا، ينمو ويتعمق، يعرف قيمة كل شعور، قيمة كل صمت، قيمة كل لحظة صبر وانتظار. حين يرفع الحجاب يكون ذلك لكل من استحق، لكل من صار قلبه مفتوحا، متقبلا للحقيقة، متجها مباشرة إلى الحق، لا عن طريق الوسائط ولا عن طريق البشر، بل مباشرة إلى مصدر كل عظمة. يمضي في رحلته وسط البشر وكأن العالم كله خلفه، لا يلتفت إلى صخبهم أو أحكامهم، يراقبهم بعين داخله الحية، يميز ما هو خالص وما هو مزيف، ويختار لنفسه مسار العزلة الواعية، حيث ينمو شعوره بالمسؤولية عن الكون من حوله، رغم أنه لم يسعى لاكتسابه، بل ألقي عليه من الله ليكون شاهدا وصاحب رؤية عميقة. كل تجربة يمر بها تفتحه أكثر، تصهره، تصقل روحه وتزيده إدراكا لطبيعة الناس والدنيا، فيشعر بالفرح والحزن بحدة تكاد تؤلمه، لكنه لا يتوقف عن السير، لا ينكسر أمام العواصف الداخلية، بل يلتقط من كل لحظة درسا صامتا خالصا من أي تزييف، محاطا بالوعي الكامل لحكمة الله في كل حدث.
هو الظاهر الأمين، لكنه في داخله يحمل ثقلا من الأسرار التي لم يطلع عليها أحد. سر الأحمدية الثاني الذي يلمح بعض البشر خيوطه من بعيد، لكنهم لا يدركون ما وراءها. هذه الأسرار تجعله نابغا في الصغر، متفردا في الطهر، أساس كل منظر وكل فكر، شاهينا يعلو فوق التافه، ومع ذلك متواضعا صامتا، لا يزهو بما يملك، بل يسمح للعالم أن يمر من حوله دون أن يلمسه إلا بما يختاره الله. فهو محاط بالعناية الإلهية، حيث التعطيل والمنع جزء من المعية، فلا يخطئ الشرار ولا يصيبونه إلا بما أذن الله، فتكتمل حكمة كل موقف وتجربة، فيشعر بأن كل نقص وكل قهر ليس إلا بوابة لاكتساب الكمال الروحي وفهم معنى الاحتياج الكامل لله. مع هذا التوجيه الإلهي الدقيق يسلك طريقه باطنيا قبل الظاهر، يرسم مسارات كل حركة قبل حدوثها، يخطط للمعمورة بمقدار ما تسمح له الرؤية، ويعد نفسه للظهور حين يحين الوقت المناسب، وهو يعلم أن الصبر والسكوت وحمل الظلم بصمت ليس ضعفا بل قوة نادرة، القدرة على الانتظار حتى ينقشع الغبار ويظهر الضوء الكامل. وفي لحظات الاضطراب والجور يحلق شاهينا على سواحل الشر ليهدم ما ينبغي هدمه ويغيث ما يجب إنقاذه، يضع لكل شيء موضعه ويكشف للبشر ما لم يستطيعوا إدراكه بمجهودهم. حين يرفع الحجاب لا يكون ذلك لفئة عشوائية، بل لمن خاض التجربة نفسها، لمن استحق الوصول، لمن صقل قلبه وصبر على ابتلاءاته، ليعرف الطريق المباشر إلى الحق، لا عن طريق البشر ولا عن طريق الوسائط، بل مباشرة إلى المصدر. كل لحظة ألم، كل شعور بالمظلومية، كل حاجة شديدة إلى الغوث، كل ابتلاء في العزلة تفتح له بوابة إدراك أعمق، فتتسع روحه ويزداد تحمله وصبره، حتى يصبح أداة لمعرفة الله في حياة من حوله. مظاهرها ظاهريا بسيطة، لكنها باطنا ممتدة وعميقة، نافذة إلى قلب المعاني الخفية. تنفتح روحه على الغيب بشكل أعمق، فيرى ما يخفى عن الأبصار، ويسمع ما لا يصل إلى الآذان، فيحمل على كاهله معرفة لا يتحملها غيره، حكمة تتسرب في صمته وهدوئه. كل حركة في جسده وكل فكرة في ذهنه محسوبة، لكنها طبيعية لا تكاد تحتاج إلى جهد، لأنها صادرة من انسجام داخلي عميق مع ما أراده الله له منذ البداية. كل ما حوله يبدو خاضعا لرقابة سرية، لكنه لا يفرض نفسه على العالم، بل يمضي متسلسلا مع الأحداث، يمتحن صبره ويتدرب على الفهم الكامل لما هو مخفي عن الجميع، حتى تصبح روحه مرآة للحقائق الكبرى. كل شعور بالخذلان أو العزلة يقويه، كل ابتلاء يطهره ويزيده قربا من المصدر. هو المقهور والمظلوم في العلن، لكن داخله مهيب، متزن، شاهق في فهمه، لا يضيع لحظة في الشك أو الغضب، بل يحول كل تجربة إلى أداة لمعرفة ما هو أبعد من المظاهر. يتلقى الجهال والظلم بصمت، لا يرد عليهم إلا بما يسمح الله، ومع كل ذلك يخطط ويجهز الطريق لمن سيأتي بعده، يبني المعاني في صمت، ويغرس الحكمة في كل خطوة قبل أن تظهر النتيجة للعالم. فلا شيء يحدث بالصدفة، ولا شيء يترك للظلام إلا ما يختاره الخالق. الناس يطلبونه بإلحاح، يتساقطون إلى قدميه طالبين الهداية، لكنه يوجههم بصوت خافت، بلا تظاهر ولا إعلان، بل بحكمة عميقة تراها النفس قبل العين. يسمع نداء السماء، ويعرف أن الحقائق لا تدرك إلا لمن اختاره الله ليشاركها.
كل منع، كل تعطيل، كل شعور بالقهر جزء من خطة أكبر لتربية النفس على الاحتياج الكامل لله، لتجعل الإنسان يعي ضعفه ويستشعر قدرته على الخضوع والطاعة، فيكتمل إدراكه ويصبح قلبه نافذة للمعرفة الصافية، صافية لا تشوبها الشوائب، مضاءة من الداخل. وفي النهاية يظهر دوره الحقيقي غير ظاهر للعيون، لكنه محوري في حركة الكون. كل خطوة يقوم بها محسوبة، كل صبر يتحمله مقصود، وكل ابتلاء يمر به يزيده نورا وبصيرة. حين يرفع الحجاب ترى الحقيقة لكل مستحق، كل من صقل قلبه وكل من ارتوى من صبره، ليعرف الطريق مباشرة بلا وسائط، بلا وساطة البشر، طريقا صاف إلى الحق، حيث ينكشف الغطاء وتشرق الرؤية في نفوس من صبروا، ويظهر سر وجوده الكامل كأداة للمعرفة والخلاص، صافية وعميقة كالنور الذي لا يخبو. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعاً لنا لنأتيكم بالمزيد من الأسرار.